السلام عليكم احبتي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير وصحة وسلامه وعافيه. طبعا اليوم وياي صديقي علي. اهلا وسهلا. طبعا اليوم سالنا العالم سؤال يقول له لو خيروك طبعا شغله وشغله، ستة ارباع العالم اختاروا الشغلة الاولى، ما اختاروا الشغلة الثانية. خلوها مفاجاة وشوفوا الفيديو للاخير، راح يتونسون كلش. لو خيروك، نعم، تتزوج بنيه عراقية حلوة تموت، ايه، لو تاخذ سيارة شارجر. يعني شارجر اكيد. ليش؟ شارجر يعني شارجر تفيد البنية، شو اسوي بيه؟ البنية شو اسوي بيه؟ مو راح يعنسن. ما يخالف، خليه عنسن. خليه عنسن؟ ايوه. اهم شيء تشارجر. أهم شي زين تشارجر. انت زاحف؟ لا لا. ما عندك هاي سالفة به؟ لا اني ازحف، بس انا مال ازحف ما ثقيل. ولا هيبقى لك ذكرى، لا انت ولا عيالك ولا احفادك. يهبل يا ابن الهبل. شلون اخوي؟ حبيبي سلام. الاسم بالخير؟ مصطفى. مصطفى، لو خيروك تتزوج بنيه عراقية حلوة مرتبه تموت، إيه، وتحبك، لو تاخذ سيارة شارجر. لا اخذ جارجر. ليش تاخذ لان شارجر؟ الجارجر هي بثلاث شدات، يعني انا ابيع الجارجر وازوج ثلاث نسوان. حلو. إيه. انت معلم واحنا منك نتعلم، انت معلم واحنا منك نتعلم، نسكت وانت موجود. إيه، فازوج ثلاث نسوان، عاد الشرع يبغى محلل لي اربعة، تبقى واحدة للزمن. الله الله. إيه. يا معلم حبيبي، ممنون منك. حبيبي. اشكرك حياتي. الله يسعدك صديقي. حبيبي الله يسلمك. شلونك؟ والله الحمد لله، شلونك انت؟ الحمد لله. الله يسلمك. سؤال، يسعد. لو خيروك أي. تتزوج بنيه عراقية اصيلة وحلوه ومرتبة، أي. لو ينطوك شارجر. لا اكيد شارجر. اكيد شارجر. اي شارجر. زين هم تزحف لو لا؟ لا هاي الحمد لله بشكل بعيد ابد عن ما هاي. تزحف زين؟ لا لا لا. ما مضروب بوري سابقا؟ لا، لا، أبد. ابد ولا بوري ولا مرة؟ ابد ابد. كشاب عراقي ما عمره مضروب بوري؟ مستحيل، لا. شو عاد يا صاحبتك ضربتك بوري؟ لا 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 ما كنت احكي. ابد؟ لا، لا. حبيبي خيروك تاخذ سيارة شارجر 2016 هلا SRT مرتبه، وتتزوج بنيه عراقية حلوة ومرتبة وحبابه. لا طبعا جارجر. شارجر اكيد. إيه. زين كان تزحف؟ لا. ابد؟ راح اقول لك، راح تقول يعني لا هي عادي سالفة الزحف ترى طبيعية، يعني هو اي شاب لازم يزحف يعني. لا واقعنا صار يعني مو حلو، خربوه. هم الناس اي صح، هم إيه. الناس ياخذون غير نظره على الزحف، بس إيه. هو الزحف طبيعي، يعني مجرد ولد تعرف إيه. على بنيه ما بيش مشكلة. لا ما عليك سؤال. ابد؟ ابد. ما مضروب بوري؟ ابد ما. شو عاد يا صاحبتك مضروب بوري؟ لا ما. خابرتك قالت لك تعال وضربتك لا، بوري. ما عندي. ابد ابد؟ أبد. حبيبي نورتنا عمرك. الله يعافيك. السلام حبيبي. السلام عليكم. سلامة الله حبيبي. الاسم بالخير خوي؟ سجاد احمد. سجاد احمد الثلاثي. مايا. كذا بالشقه وياك. خوي سؤال، إيه. لو خيروك إيه. تتزوج بنيه عراقية حلوة ومرتبة وتقعد ببيت، إيه. لو تاخذ سيارة شارجر. والله جارجر احسن. ليش؟ احسن، سوي البنية. يعني- اللي جارجر تجيب البنية. لا. هو عيني. زين انت زاحف قبل؟ لا الحمد لله وشكر. انا طالب جامعه طبعا لغات جامعه بغداد. حبيبي على راسي. سالم راسك. يعني هن يزحفن لك. إيه. طلعت امي اللي خلفه ابوي. ايه. اكيد متاكد؟ متاكد. متاكد؟ متأكد. ما مضروب بوري قبل؟ افا عليك من المدينة ضرب بوري. الله الله. افا عليك من المدينة ضرب بوري. الله الله. افا عليك. حبيبي. ما عليك سب علي خوي. غالي وغالي. حبيبي مع وبعدين؟ السلامة. لو خيروك إيه. تتزوج بنيه عراقية حلوة مرتبه، لو تاخذ شارجر. والله سؤال صعب يعني. شارجر ما حياتي شارجر حمراء. لا عندنا. عندك شارجر. تشالنجر عندنا. تشالنجر احلى اضبط. اي. لا زين. طبعا بنيه. بنيه تتزوج يعني. تتزوج. هيك رايد تتزوج هالدرجة؟ والله ما رايد اتزوج، بس يعني يعني. اذا عندنا شو نسوي بالاثنين؟ صدق والله؟ زين هم تزحف؟ لا. ابد؟ نهائيا. ولا مرة؟ ولا مرة. مضروب بوري سابقا؟ لا. يعني ما حد بيناتنا مضروب بوري. هو مرة واحدة اي. ضربت بوري. إيه. طلعوا ضربتك بوري؟ لا. لا ضربتك بلوك؟ هم لا. خانتك؟ اي. صدق؟ قلب الصاح كاف جراح خلاني حبيب وراح. مبروك حياتي. عمري انت سعيدة. حبيبي. وبنهاية المقطع شكرا لدعمكم، شكرا لتواصلكم، لا تنسون الاشتراك بقناتي. يشتركون لو لا؟ يشتركون. لازم يشتركون؟ لازم، مو بكيفهم يعني. اذا تريدون تدعمونا، اذا تريدون نتواصل. خلي يشتركون بالفيس. يشتركون بالفيس. الرابط مال الفيسبوك مالتي راح اخليه بالوصف، والرابط الفيسبوك مال للاضافه الفيس الشخصي راح اخليه، الصفحة هم راح اخليها. تحياتنا لكم. الله ياهم. الله ياهم. يا.